السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا على خير تلاميذتي الأعزاء، ونتمنى تكونوا بصحة جيدة. إذا هذا الفيديو خاص بتلاميذ ثانية إعدادي، واللي الهدف منه هو أننا نفهموا أكثر الدور ديال راسم التذبذب اون فرونسي لوسيلوسكوب. إذا بطبيعة الحال إذا كنتوا شاهدتوا لي الدرس، شفنا المكونات ديال راسم التذبذب، وقلنا أنه يتكون من مجموعة من الأزرار ويتكون من شاشة. يتكون من مجموعة من الأزرار ويتكون من شاشة. وقلنا شنو هو الدور ديال راسم التذبذب. الدور ديالو أنه يقيس التوتر، إذا كيعطيني القيمة ديال التوتر، إضافة إلى أنه يعاين التوتر بدلالة الزمن، أو يتتبع قيمة التوتر بدلالة الزمن. وهذا هو الدور ديال بطبيعة الحال ديال راسم التذبذب، بمعنى يعاين التوتر بدلالة الزمن. إذا نعاود نشرح بطبيعة الحال أهم العناصر الأساسية. إذا كما كتشوفوا كتلاحظوا في الصورة، هذا واحد ليكزامبل ديال رسم التذبذب. بطبيعة الحال غير محاكاة، هذه بمعنى ماشي رسم حقيقي، ماشي الشكل الحقيقي ديال رسم التذبذب. إذا يحتوي على شاشة. إذا هذه الشاشة تحتوي على محورين متعامدين. إذا هذا المحور الرأسي، وعندي المحور الأفقي. إذا لاحظتوا المحور الرأسي فيه مجموعة من التدريجات. هذا المحور الرأسي يمثل التوتر الكهربائي. إذا نشوفوا السهم فين عندي. هذا المحور الرأسي يمثل التوتر الكهربائي، وهذا المحور الأفقي يمثل الزمن. إذا المحور الرأسي يمثل محور التوتر الكهربائي، والتوتر الكهربائي كرمز له بإي، والوحدة ديالو هي الفولت. والمحور الأفقي هو محور يمثل الزمن بطبيعة الحال، باش كرمز له بالتي، لأنه في فرونسي الزمن هو لو طون. وبطبيعة الحال الوحدة هي ثانية أو الميلي سكوند، بمعنى الميل ثانية. ممتاز. إذا بطبيعة الحال هنا عندي، إلا لاحظنا بالنسبة للأزرار، عندي مجموعة من الأزرار، ولكن هنا عندي بطبيعة الحال غير 4 ديال الأزرار، وهما الأساسيين، هما اللي كنخدم بهم بزاف. إذا عندي مدخلين. هاد المدخلين هما اللي كنربطهم بطبيعة الحال، هما صلة الوصل ما بين راسم التذبذب وما بين داك الجهاز اللي غنقيس له التوتر ديالو. في هذه الحالة غنحاول نخدم على البطارية. إذا عندي مدخلين، مدخل الأحمر نسميه مدخل إكس، والمدخل الأسود نسميه الهيكل. إذا عندي اللي بالأحمر تنسميه إكس، المدخل إكس، واللي بالاسود كنسميه الهيكل. صافي، ممتاز. وبطبيعه الحال عندي جوج ديال الازرار اخرين. هاد الزر هذا، شوفوا فين عندي السهم، نسميه الحساسيه الافقيه. الحساسيه الافقيه. صافي. شنو يا كنسميوه الحساسيه الافقيه، يا كنسميوه الكسح. إذا يسمى الكسح أو الحساسية الأفقية. بطبيعة الحال شنو كتلاحظوا بأن الوحدة ديالو هي الميلي سكوند، بمعنى ثانية مقسومة على 1000، وهنا مقسومة على الديفيزيون بمعنى التدريجة. شنو كتمثل لي هذه الحساسية الأفقية؟ بمعنى تمثل القيمة ديال المدة الزمنية التي توافق كل تدريجة. شحال المدة الزمنية التي توافق كل تدريجة؟ بمعنى هاد التدريجة نقدر مثلا نمشي ب 10 ملي سكوند، بمعنى كل تدريجة غتكون 10 20. إلا كانت 5، إلا كانت باتجاه 5 تكون 5 10 20 15، يعني سو دو سويت. إلا كانت بطبيعة الحال الزر كيشير لنا لجوج، غنمشي بجوج، بمعنى كل تدريجه شحال المده الزمنيه اللي كتوافقها. اذا هذه كتسمى الحساسيه الافقيه. بطبيعه الحال انا فاش كندير التركيب ديالي كنحاول ناخذ واحد القيمه ديال الحساسيه الافقيه مناسبه. صافي، ممتاز. عندي الزر الثاني فين عندي السهم، وكنسميوه الحساسيه الرأسيه. هذا الحساسية الأفقية بمعنى يهتم أو مرتبط بالمحور الأفقي اللي هو الزمن. وهذا الحساسية الرأسية بمعنى مرتبطنا بالتوتر. حنا قلنا بأن هذا المحور الأفقي ديال الزمن، وهذا المحور الرأسي ديال التوتر الكهربائي. إذا هذه الحساسية الرأسية، شنو هي الوحدة ديالها؟ الفولت على الديفيزيون. صافي، الفولت على الديفيزيون. وبطبيعة الحال شنو كتمثلنا شحال القيمة ديال التوتر الكهربائي الذي يوافق كل تدريجة. بمعنى
تقدر مثلا تكون 20 هي القيمه ديال كل تدريجه، بمعنى لا طلعت نطلع ب 20 20 40 60 ينسو دو سويت. تقدر تكون 10، تقدر تكون 5 2 1 0 5 على حساب القيم اللي عندي. صافي ممتاز. اذا نبدا بالتجربه، هي انني غنخدم على البطاريه وغنشوف التوتر ديال البطاريه كي غيعطيني واش يعطيني توتر ثابت بدلاله الزمن ام توتر يتغير بدلاله الزمن. وهادشي راه حنا شفناه في الدرس، غير نتاكدوا انطلاقا من هذه المحاكاه. اذا غندير التركيب ديالي. اذا كتلاحظوا بان القطب الموجب كيمشي للمدخل اكس اللي هو بالاحمر، والقطب السالب كيمشي للهيكل اللي هو بالاسود. صافي ممتاز. اذا بطبيعه الحال كتلاحظوا التركيب على الشكل التالي. صافي ممتاز. وحنا بغينا نقيسوا التوتر. اذا كنحاول بطبيعه الحال كتشوفوا بان الحساسيه الافقيه كتشير لنا للزيرو، بمعنى كتبان لنا نقطه. اذا نحاول نقاد الحساسيه الافقيه في واحد القيمه معينه. اذا شنو كتلاحظوا بان عطاني واحد المستقيم بطبيعه الحال الافقي غير متموج مستقيم. اذا كذلك نحاول ناخذ واحد القيمه معينه ديال الحساسيه الرأسيه بالشكل التالي، مثلا ناخذ جوج. ممتاز. اذا بطبيعه الحال كتشوفوا بان المستقيم ديالنا بطبيعه الحال على شاشه رسم التذبذب لوسيلوسكوب عطاني واحد المستقيم باللون الاخضر غير متموج. وهذا المستقيم الا بغيت نحسب التوتر الكهربائي الذي يوافق هاد البطاريه. اذا نشوف شحال الحساسيه. شوفوا لي شحال الحساسيه الرأسيه. اذا خديت جوج، بمعنى كل مربع كيساوي لنا جوج فولت، بمعنى كل مربع كيساوي لنا جوج فولت، لان خديت الحساسيه الرأسيه هي جوج. صافي. اذا باش نطلع بجوج. اذا ها جوج، ها 4. اذا تعطيني تقريبا واحد 4.2، لان طالعه بتدريجه شي شويه. صافي ممتاز. اذا شحال القيمه ديال التوتر هنايا؟ 4.2 او تقريبا 4 فولت. صافي ممتاز. اذا شحال القيمه ديال التوتر الكهربائي ديال هاد البطاريه؟ هي 4 فولت. صافي ممتاز. اذا كتلاحظوا بانها في اي نقطه تعطيني 4 فولت، في اي نقطه، بمعنى مهما غيرت المده الزمنيه دائما كتبقى لي 4 فولت. وهذه هي المميزات ديال البطاريه. اذا فاش كتشري واحد البطاريه الا كان فيها 4 فولت كتبقى تعطيك دائما 4 فولت خلال اي مده زمنيه. صافي ممتاز. لاحظوا مزيان فاش نغير كذلك الحساسيه الرأسيه. شوف شنو غيوقع. مثلا ناخذ فاش ناخذ 5. لاحظوا مزيان. اذا فاش خديت 5، اذا هنا في هذه الحاله كل تدريجه كتعطيني 5. وهنا كتلاحظوا الا بغيت نحسب التوتر الكهربائي، انا عندي كل تدريجه كتعطيني 5، وهنا راه ما وصليش هذا المستقيم ل5 تقريبا. اذا كتعطيني دائما 4. صافي ممتاز. اذا مثلا غناخذ 1. هنا كتلاحظوا بان الخط مشى لي. علاش؟ لان هاد الحساسيه الافقيه ما خصني ناخذ واحد الحساسيه خصني ناخذ واحد الحساسيه رأسيه مناسبه، واللي مناسبه يا ناخذ جوج يا ناخذ 5. صافي على حساب بطبيعه الحال باش يبان لي الخط على شاشه رسم التذبذب. صافي ممتاز. اذا اللي تعقل لي هنايا بان البطاريه كتعطيني واحد الخط مستقيمي، التوتر ديالو ثابت لا يتغير بدلالة الزمن. لاحظوا مزيان الله يرضي عليكم فاش نحاول نقلب المربطين، بمعنى الموجب غيمشي للهيكل. اذا هذا اللي بالاحمر غيمشي للهيكل، واللي بالاسود وبطبيعه الحال الموجب غيمشي للهيكل، والقطب السالب غيمشي القطب اكس او المدخل اكس. لاحظوا مزيان شنو غيوقع. اذا انا نحاول نقلبهم كيعطيني العكس، كيعطيني داك المستقيم في الاسفل، كيعطيني بمعنى داك التوتر كيعطي لي بقيمه سالبه. صافي ممتاز. اذا عقلوا لي نتومايا هي على طبيعه الحال بان التوتر بين مربطي البطاريه دائما ثابت لا يتغير بدلاله الزمن. دمتم سالمين، حياكم الله.